بسم الله، هي بناية الأوقاف. وصلنا مع القناصة. مش ما واضحة. لأنه عتمة الدنيا. عم والله هيك من الأول انت. لا بس طاقية ابن الحرام على بناية أوقاف جبل أعلى بناية. عم يقنصوا العالم. عم يقنصوا العالم. العالم. عم يدخلوا عم يقوصوا. من شبابيك عم يقنصوا العالم. ليك شو كان عم يضحكوا.